Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. أهلا وسهلا بكم مرحبا بكم في une autre nouvelle vidéo sur notre chaîne. Donc la vidéo ديال اليوم الناس ديال l'économie الناس اللي دايرين première année bac économie sciences économiques ولا دايرين sciences de gestion comptable et même الناس اللي première année في la fac دايرين branche économie. Donc هادو ليكم هاد لا فيديو حيت في لا بروميير اني ديال لا فاك كنقراو لي ميم كور ولا لي ميم لوسون اللي كنا ديجا دوزناهم في سيزيام والباك. فوالا دونك غادي نبداو بلا ماتيير لا كونطابيليتي جينيرال، اون ماتيير اللي كنسمعوها بزاف في ليكونومي، اللي اي واحد كنقول له هذا كنقول لك غادي نقرا الكونطا. دونك سي لا كونطابيليتي جينيرال. اول حاجه خصنا نعرفوا لي زامي سي كو لا كونطابيليتي هو واحد لوتي دو جيستيون، ان اوتي دو جيستيون، واحد الحاجه غادي نستعملوها في لا جيستيون qui ne concerne pas seulement les entreprises. علاش؟ بحيث ماشي غير l'entreprise بوحدها اللي كدير لا جيستيون، ميم لا كونطابيليتي، ميم الناس لي ميناج، ميم انت في حياتك راه كدير لا كونطابيليتي، كدير لا جيستيون ديال حياتك. باغ اكزومبل عطاوك لي بارون ديالك، مثلا عطاوك 5 دراهم باغ جور. دونك انت فاش خرجتي للزنقه مع لي زامي ديالك شريتي بداك ال5 دراهم، شريتي بها شي حاجه. دونك الا جينا نقولوا دونك لا ressource نتا منين جاتك داك 5 دراهم؟ لا ressource سي votre parent، les parents ديالك هما اللي عطاوك 5 دراهم، اي لومبلوا هما داكشي لا ديستيناسيون فين حطيتي داك 5 دراهم. دونك فين مشيتي نتا وشنو درتي بداك 5 دراهم في الزنقه مع لي زامي ديالك؟ باغ اكزومبل شريتي كاس درايب و2 دراهم د الحرشه، فوالا دونك 5 دراهم مشات في 3 دراهم ديال الرايب و2 دراهم ديال الحرشه. دونك سي اون كونطابيليتي. انت فاش غادي تجي للدار وغادي تقول لك ماماك فين خسرتي ال5 دراهم، غادي تقول ليها راني خسرتها، شريت 3 دراهم ديال الرايب و2 دراهم ديال الحرشه. دونك لا ديستيناسيون هي هذه لومبلوا فين استعملتي داك ال5 دراهم. غروسو مودو لي زامي، دونك حنايا غادي نهضروا على واحد لا كونطابيليتي qui concerne les entreprises et non pas les ménages. غادي نهضروا على la comptabilité ديال les entreprises. ناخذ comme définition c'est que la comptabilité est l'ensemble de techniques permettant à l'entreprise d'enregistrer toutes les opérations effectuées dans ses documents comptables spécifiques. يعني كنقدروا نقولوا بلا la comptabilité هي l'ensemble، مجموعه من les techniques او الادوات اللي كتستعملها لونتربريز باش تسجل كاع لي زوبيراسيون اللي دارتها في دي دوكيومون كونطابل سبيسيفيك اللي غادي نجيو نهضروا عليهم. نعرفوا لي زامي سي كو كاع لي زونتربريز سون اوبليجي دو تونير اون كونطابيليتي، خاصهم ضروري يكونوا كيديروا اون كونطابيليتي. علاش؟ كاينين دو ريزون. La première raison, c'est pour des raisons de gestion، باش يكون عندهم داكشي مرتب bien organisé وعارفه شنو دخلات شنو خرجات، شنو اللي فين كاين المشكل. دونك اي حاجه c'est pour des raisons de gestion. La deuxième raison, c'est pour des raisons légales et juridiques. C'est-à-dire l'entreprise فاش كدير اون اكتيفيتي ديالها راه خصها ضروري تخلص دي زامبو، راه خصها ضروري يكون عندها ان ريجستر دو كوميرس، عندها بليزيور شوز. دونك الا ما كانش كدير لا كونطابيليتي راه ما تقدرش دير هادشي. اي لو فيت فاش تكون دايزا لانسبكسيون، فاش يكون دايز تفتيش ويلقاها ما عندهاش دي دوكيومون كونطابل في لونتربريز، يعني راه كتخدم اور بروسيدور، راه خارجه لا بروسيدور و إليغال هادشي اللي كدير. دونك كاينين بليزيور تاش اللي كتعاوننا فيهم لا كونطابيليتي. باغ اكزومبل لو كالكول دو ريزولتا دو سون اكتيفيتي، كنعرفوا واش بيرت ou bien bénéfice، كنعرفوا même comment effectuer la répartition de la valeur ajoutée، la richesse créée par l'entreprise. داكشي نعاودو نشوفو في ماده اخرى. كمان كتعطينا une mémoire des opérations effectuées، كنقدروا نعرفوا durant داك durant l'exercice comptable كنعرفوا les opérations qu'on a effectuées، شنو درنا شنو دارت l'entreprise، et même de prendre les bonnes décisions. الا كان عندنا شي فاي في شي حاجه غادي نعرفوا كيفاش نصلحوه. même de faire des prévisions. بريفيزيون هو اننا نفترضوا مثلا دخل الشتاء غادي نديروا هادي غنديروا هادي.
دونك دي بريفيزيون داك لا ماشين قربت شويه مثلا خصها دو مانتيان، خص الريباراسيون، خصها تقاد، خصها دونك هادشي خصنا نعرفوه كامل. لا كونطابيلتي واحد لوتي اللي كيعاوننا باش نديروه، اوني داكور. فوالا دونك داك لي دوكيومون اللي كنا هضرنا عليهم، لي دوكيومون كونطابل اللي كنا هضرنا عليهم في لا ديفينيسيون كاين بزاف. كاين لو بيلان، لو سي بي سي، لو جورنال، لا بالانس، كاين لي كونط شيماتيك اللي هما كنقول لهم لو غران ليفر، كاين الايتا دو سول دو جيستيون، كاين بليزيور دوكيومون. دونك à chaque fois ولا في chaque فيديو غادي نهضروا على ان دوكيومون ابار باش ما نخلطوش كلشي، حيت ما يمكنناش نفهموهم كلشي. وحاجه اخرى خصكم تعرفوها سي كو كل دوكيومون عنده كنعاودو نستعملو داك لي زانفورماسيون اللي استعملناك، راه كنعاودو نحتاجوهم، ولا لي زانفورماسيون كيمشيو سكسيسيف باردون. دونك داكشي اونشيني من هنا لهنا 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 حتى نساليو لي دوكيومون كاملين ونوصلوا في الاخر لان ايتا دو سينتيز. نبغي نقول لكم لي زامي سي كو هاد لا فيديو اللي درت سي اون فيديو اللي فيها ان ريزومي الا بغينا نقولوا ديال لا كونطابيليتي جينيرال. دونك داكشي اللي غادي نشوفو في دورون هاد لا ماتيير. حاجه اخرى اللي بغيت نقول لكم بلا حيت ما يمكنناش نجيو ونبداو لا ماتيير غير هكا، خصني ضروري نديرو دي ديفينيسيون، نعرفو علاش تدور هاد لا كونطابيليتي جينيرال. فوالا دونك لا بروشين فيديو غادي يكون لو لونسمون ديال لو كور. غادي نهضروا ان شاء الله على لو بروميير دوكيومون اللي هو لو بيلان، ان دوكيومون سينتيز. مهم في لا بروشين فيديو غادي نهضروا عليه. دونك هنايا نبغيكم تفهموا مزيان هاد لا فيديو اللي درت، تعرفوا مزيان لا ديفينيسيون، تحفظوها بار كور ديال لا كونطابيليتي، تشدوا مزيان علاش كدير لا كونطابيليتي لونتربريز. بغيتكم تفهموا يعني تفهموا اكثر ما نبداو نخدموا لي زيكزارسيس. هذا هو المهم، حيت لي شيفر من بعد كيبقاو بافورس ديال انك كتخدم لي زيكزارسيس، كتخدم كتعرف تجاوب. واني دي فوا كيطرح عليك السؤال من عند البروف ولا من عند شي تلميذ ولا من عند صاحبك، ولا ما كتعرفش تجاوب حيت علاش انت ما شاتش لا باز من الاصل. فوالا انا هادشي اللي بغيتكم تشدوا معايا لا باز. وصافي هنايا كنكونوا وصلنا لا فان د لا فيديو. ما بقى لكم غير تبارطاجيو مع صحابكم باش تعمل فائده اكثر واكثر كيف ما كنقول لكم ديما. وبيان سور فضلا وليس امرا تعاونوني بلي جيم، راه كنزيد نفرح وكنزيد نعطي اكثر واكثر. اي ميم تابونا اللي مازال ما تابونيتيش معايا في لاشين وصافي. دونك بسلام عليكم، نتلاقى في لا بروشين فيديو. ا تري بيانتو.